شاء الله الفريق كويس كثير كثير بالتشكيله اللي صارت اللي طعن فيها فريق الشباب. نزلهم الثلاثه بالشوط الثاني. عندك انس دهان لاعب خبره وصغير بالعمر، لازم اكيد كان تطعيم الفريق بثلاث لاعبين. اول شيء الفوز لسوريا بكامله، وثاني شيء التاهل حلو كثير كثير لتصفيات اسيا، وشيء بيفرح الجماهير كثير كثير، وهذا انتظار الفرحه من زمان عليها للجماهير السوريه. بالدعم بالقواعد، اول شيء بالقواعد، ابتداء بالقواعد الاشبال الناشئين شباب رجال، وثاني شيء لازم الاعضاء النادي والفرق لازم يطلعوا على الانديه انتقاء اللاعبين الكويسه، ما يكون في واسطات اللي ادت الحمل اللي بيطير يفنسي المنتخب يكون قد الحمل لازم يكون بالمنتخب. كانت مباراة جميلة، بس فقدت للاعب واحد في المباراة اللي هو عمر السومة، كان ماله مستدعى. بإذن الله المرحلة الجديدة كل ما لعب تطور، كل ما المنتخب من أعلى لأعلى بإذن الله. بصراحة يعني المباريات اللي لعبها المنتخب قبل هالمباريات هي كان مستواه جيد كثير، وفي تحسن ملحوظ بصراحة على التشكيلة، وفي كان لاعبين مميزين بيظهروا لأول مرة بنشوفهم، بس ولكن في كان عمر خريبين موفق جدا والحارس جيد، وفي عندنا لاعبين لازم ياخذوا فرصتهم، ولكن مستوى المباراة ومستوى المنتخب كان مستوى فوق الممتاز، وإن شاء الله بنضل على هالمستوى هذا إن شاء الله يا رب. كانت مباراة جميلة جدا ونتيجة كمان جميلة جدا من حيث الأداء ومن حيث إنه الوضع اللي كان الموجود، الأداء اللي قدمه اللاعبين جيد جدا، فلازم بحاجة إلى معدات تدريب، بحاجة إلى نظام تدريب جيد، لازم يكون اهتمام كثير كبير من اللاعبين إنه يقدموا نوصل لنفس المستوى المطلوب. مثلا إذا إن شاء الله يصح لنا فرصة نوصل كأس العالم مثل ما وصلت مصر، وبالأخير لازم إنه يتبعوا تعليمات المدرب، يتبعوا حملة نظام تكون صحيح تكون شوي قاسي بس راح تفيدهم كثير.